السلاحف البحرية من الكائنات البحرية المهددة بالانقراض على مستوى العالم. موجودة هنا على شاطئ البحر الأحمر في شاطئ أبو الدباب. موجودة تقريبا 25 سلحفة في البحر عايشين في المكان هنا، وأكتر من 25 سلحفة بتيجي زائرة يوميا للشاطئ. عشان كده الشاطئ هنا مميز جدا، وكمان هو من أفضل الشواطئ على طول ساحل البحر الأحمر. كمان موجود فيه الحفائر اللي بتغذى عليها السلاحف. مش بس كده، كمان السلاحف بتتغذى على الاناديل البحريه، يعني طول الوقت اللي بتكون السواحل فيه خايفه من الاناديل، هنا الشاطئ بيكون خالي من الاناديل تماما. موجود ورايا هنا عش السلاحف. عش السلاحف ده اللي فيه البيض بتاع السلاحف. في الموسم اللي احنا فيه ده بتطلع السلحفاه تحط البيض بتاعها على شاطئ رملي هادي، وبتفطر وبتحط البيض وبتردم عليه. طبعا من قبل حمايه الغوص هنا الغواصين عملوا عشش زي ما احنا شايفين علشان يحموها من الكابوريا. الكابوريا ممكن تطلع تفترس البيض، فعشان يحموها كمان يحموا العش من ان هو يتهدم من الانسان عامه. السلاحف من اكتر الكائنات البحريه اللي الناس بتيجي مخصوص عشان تتصور معاها وتعمل معاها دايفنج او سنوركلينج. من اشهر السلاحف هنا هي السلحفاه الخضراء، وكمان صقريه المنقارو اللي طلعت من وضع البيض. هيطلع يوم 15 الشهر ده باذن الله اكتر من 500 سلحفاه من البحر الاحمر. مش هيتبقى منها غير حوالي 4-5 سلاحف بالظبط، لان طبعا بتتاكل من الكائنات البحريه الاكبر منها. وكمان من اشهر السلاحف الموجوده هنا في البحر الاحمر وسلحفاه عالميه جت من استراليا مخصوص، وهاجرت من المحيط الهادي عشان تسكن البحر الاحمر وتسكن شاطئ ابو الدباب. السلحفاه البحريه عليها سيريال نمبر معدني مكتوب عليه حرف تي، ومن هنا عرفوا ان هي جايه من استراليا، لان كل اللي موجودين في مصر السيريال نمبر بتاعهم مكتوب عليه ايجي. فلما بحثوا لقوا ان هي جايه من استراليا، هاجرت من استراليا وجت عاشت عندنا هنا في البحر الاحمر. طبعا هي سلحفاه مميزه جدا، وهوري لكم صوري معاها وانا تحت الميه في الدايفنج كمان شويه. الشاطئ هنا مميز جدا بالسلاحف البحريه، واللي هيجي لازم يعمل سنوركلينج ويقول للجايد اللي موجود انا عايزه اتصور مع السلاحف، لانها صوره مش هتتنسي. سلام.